وليدها. الحاجة واش راني الحمد لله ونشكر ونشكر ونشكر، tout va bien. وليدها واش نشكر نشكر نشكر، tout va bien، mais ولكن خليني نطرطق لك حاجة من العيار ثقيل، نقول لك واش ما شافوش وانا نهضرها قبل ما ندخل ليها. ما قدرتش ندخل عندهم parce que جاي ليهم ال consul تاعهم، ال consul تاع مروك تاعهم، المهم يخدم في السفارة تاعهم. قالوا لي هنا في الجزائر، قالوا لي ابي دقيقه، ما تدخلش ام بيناتهم مش كاين. قال لك ça y est، معليش، انا هنا. خرج حتى وين خرج وراح باش انا دخلت، لقاو الانسان قال لك تبدل. درت واش درت. après قالوا لي واحد الحاجه، قالوا لي انا je crois الحاجة اللي شغل زعفوا منها. après شغل كانت la paix ومن بعد هما زعفوا شويه، mais après شغل عاودوا تكالماو. قالوا لي حابين نقول لك حاجه. انتم تفضلوا، او وراهي مازالها محفوظه. قول التبون يدير يدو في يد الملك ويكونوا كيف كيف. جازت normal. après تكمل التصوير، حكمني وليدها قال لي نطلب منك حاجه. قلت له تفضل. قال لي واش الصور دير؟ قلت له ما تعطينيش النوض، انت تقولي واش الصور دير. قلت له كاينه حاجة مالا كي هضرنا فيها هذه نقول لك. قلت له كاين امورات اللي ما نديرهمش. قال لي اللي هي؟ قلت له هذه تاع قول الرئيس جمهورية تبون يدير يدو في يد الملك السادس. قلت له انا هذه ما نديرهاش خويا. قال لي لا خويا ما ندير. وكانوا شهوده الاطباء تماك، parce que ما كناش كيما نقولوا fermé ولا كاع الناس تشوف عادي. خويا انا ما نقولش هاد الهضرة هذه يا خويا العزيز، parce que انا عندي un réflexe في راسي. دوكا كاين اتجاه اللي كيما نقولوا اتجاه تاع دولة، كيفاش تجوز ما تجوش بيا les messages codés. وسبحان الله، مور هاد les messages اللي قاله لي، غد من داك الملك السادس يدير واحد الخطاب تاعو، قال ماذا بينا تفتحوا لنا كذا ونكونوا خاوه. يعني كنتوا حابين يجوز عندنا قبل حنا، après تطلقوها انتوما. يا خويا انا ما نتجوش. je crois que هادي اللي كيما نقولوا حنا تخلطت لهم، parce que كان نهضر لك واش شفت، واش كان تما ال mouvement كيفاش كان يسير، الناس ما على بالهاش. انا شفت وال mouvement اللي كان يتمشى، السيد يكون لاباس به يجي ليه هذا تاع يبعثوا المخزن تاع ال consul تاع ال consulat، يجي يوسوسو. شغل نعطيكم كتعبير مجازي، شغل الشيطان اش هذاك اللي يجيك في الصلاة واسمه خنزب، يجي تشو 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 ويروح يعطي له واش يدير ولا يقول له واش يدير. انا علاش راني نقول يعطي له واش يدير؟ على حسب la réaction اللي دارها في الطيارة خويا. هذه واش تحس بلا quand même. دوكا من عندنا شفت الخير من عندنا، وهذه ماشي ساعة ما نديرو هدا، نديروها مع اي بلاد، مع اي بلاد، ومهما تكون الجنسية تاعك، c'est humain. داواو له يماه برات، عملوها comme un bébé. هو حوس دخل بلايص اللي انا ما دخلتهمش. حكمني دار لي شنو ليك حاجة كي كنا في l'aéroport رايحين، قال لي دي دخلت لها، ضربت الله لقى المسجد الاعظم داخل. قلت له قسما بالله غير انا جزائري وما دخلتها. قلت له راكم فاش؟ قال لي نحوسوا بيا. وشكون حوست بيك؟ حوست بيك الدولة، الو يحوس بيك ابي ولا وشكون راح يجيب لك الفيزا ويجيب لك كذا وكذا؟ c'est الدوله، الو يجيبها لك شعبي ولا؟ la mentalité بين شعبي ولا دولة c'est كيف كيف. حنا تلقى عندنا الجود والكرم، الاخر فينا الجزائري، الاخر فينا الزوالي المسكين اللي ما عنده والو، اللي عنده نص خبزه في الدار، لو كان شاف الحالة تاعك مع يماك هكذا او راح يعرضك لدارو ويقسم معك النص تيبانه هذيك اللي تقعد له، و même يموت بالجوع يتقاسمها معك ويعطيها لك. حنا جايين هكذا ولا est-ce que ماشي موافين نشوفوا ناس عندهم نفس الخصال اللي هكذا ولا ماشي كيف كيف ولا.